C'est la journée mondiale de l'enfance. La Tunisie a ratifié la Convention internationale des droits de l'enfant. Où on est aujourd'hui par rapport à cette convention-là? L'événement, ça va être le 21. D'accord, donc مازالوا 17 jours. En 2 semaines, لازم كل شيء يتحقق. معناتها un truc final. Qu'est-ce qu'on va faire? D'accord. Donc budget, فما budget 1, budget 2. Tente صغيرة مسكرة اللي يدخلها كان les artistes تاعهم. فماش un total كيفاش يعني هذه تاع ال bébé هذه روضة. و nationalité. National Geographic. Dès que انت تروح تعطيه la liste وهو اليوم il va les contacter الكل. Parce que chapiteau en plus. 200 sketchs. قداش تقعد فيه؟ Disons. معناها احنا عملنا chapiteau عملنا. هذه كل واحد في جهة مش زوج. نجمو نبدل ال fond رجعو كان توا مرة نحيوها. Estimation هما حطوا. Estimation. Vous allez enregistrer, vous allez faire quoi exactement? Oui, باش يتعدى. Rond-point محمد الخامس وين؟ مونغي. Rond-point مونغي. رفيقة بن يوسف المديرة العامة لجمعية ديار الأمل بتونس. احنا ساعة توا موجودين في الخيمة التحسيسية اللي عدتها شبكة أمان الطفولة بمناسبة اليوم العالمي لحقوق الطفل لسنة 2016. التظاهرة هذه عملناها احتفالا باليوم العالمي لحقوق الطفل. فما اليوم العالمي للطفل، فما اليوم العالمي لحقوق الطفل. علاش نركزوا برشا على حقوق الطفل؟ لأنه طفل فقد السند عنده حقوق كأي طفل في عائلتنا، ولذلك احنا نشتغلوا ونحاولوا نعملوا كل ما بوسعنا باش الطفل فاقد السند يكون عنده نفس الحقوق مع اي طفل تونسي اخر، لانه تونسي ولانه ولو حتى هو مولود خارج اطر الزواج يكون عنده نفس الحقوق في الحياه، نفس الحقوق في الصحه، نفس الحقوق في التعليم، نفس الحقوق في الرعايه، نفس الحقوق في العلاج، نفس الحقوق زاد في العطف والحنان والاسره. التظاهرة هذه حابة تجمع بين la société civile، بين les officiels، بين الجمعيات. Et c'est un événement اللي يعاون على le plaidoyer، على المناصره par rapport للقضية نتاع الطفل و par rapport للتعريف معناها بالجمعيات هذوما. تبارك الله، 13 جمعية هوني موجودين لفائدة الاطفال فاقدي السند العائلي. يلزم نوصلوا صوتنا باش القوانين تمشي في مصلحة الطفل فاقد السند العائلي. Selim Tlili, je suis graphiste-peintre et ami de la cause pour les enfants en bas âge et de ces 13 associations. Je suis là parce que je me sens totalement concerné par rapport à cette cause qui est celle de la protection de l'enfance et en particulier ceux qui sont en bas âge, des enfants qui sont abandonnés par des mamans qui sont jeunes ou moins jeunes, qui ont vécu des sévices ou pas, qui ont sorti un enfant bon gré ou mal gré elles, et qui sont obligés un jour de les abandonner, qui aujourd'hui se retrouvent tout seuls dans la vie. والله جيت اليوم باش نشوف التظاهرة هذه على حقوق الطفل، اللي هي journée internationale très importante. فما réseau نتاع 14 associations يتلهوا بالصغير من صفر العامين، واحنا في تونس توا عندنا baby boom، على خاطر ما حكيت ال contraception وال planning familial qui sont en complète déroute، معناتها دنيا داخله بعضها، وبرشا امهات معناتها عندهم مشاكل مع صغارهم، كيفاش يتكفلوا بيهم وكل شيء، والدولة ما تنجمش تعمل كل شيء. يظهر لي لازمنا نعاونوا، لازمنا نقفوا، لازمنا الناس تخرج شوية وتقف مع ال société civile هذوما و les associations اللي قاعدة تعمل في خدمة جباره. احنا من 2007 نتعاهدوا بالاطفال الفاقدين السند العائلي. بقى توا في من 2015 اتجهنا للأمهات في حالة قصوى باش ما يبعدوش على أطفالهم، الأمهات العزيبات، المطلقات، الأمهات الأرملة، خاطر معناها عشنا برشا ألم كبير من طرف الأمهات. طورنا في النشاط متاعنا، حلينا مركز مرافقة اجتماعية ومرافقة مهنية. المرافقة المهنية هي تقديم فرصة لتكوين الأمهات. Je suis là parce qu'aujourd'hui nous fêtons la journée internationale des droits de l'enfant et je m'occupe avec d'autres de la voix de l'enfant à Bizerte qui existe depuis 2007. Nous avons jusqu'à 16 enfants parfois. En ce moment nous en avons 11. Nous essayons de faire notre possible pour que les mamans qui au départ ne peuvent pas s'en occuper de l'enfant, nous faisons notre possible pour que, réfléchissant et trouvant une solution, le travail, un logement, elles viennent rechercher leur enfant et c'est une grande joie pour tout le monde, les enfants et nous et les mamans. Les autres sont adoptés ou bien ils vont dans les familles d'accueil. Et jusqu'à présent, lorsque les mamans ont du mal à subvenir aux besoins des enfants, nous leur disons prenez-le et nous nous en occupons. C'est-à-dire on leur donne le lait, les couches, les médicaments et nous allons les voir. Et le premier enfant auquel nous avons fait cela, il a maintenant 7 ans. Alors on l'a conduit jusqu'à l'école. Je suis solidaire de ces associations, solidaire de ces enfants qui vont les aider pour avoir un avenir certainement meilleur que celui qu'ils étaient censés vivre au préalable. Voilà pourquoi je suis là et que je me sens totalement concerné en tant que graphiste-peintre, en tant que quelqu'un qui fait partie de la communauté de l'art, pour essayer de faire un tableau participatif qui va montrer un petit peu cette solidarité, c'est-à-dire dessiner, peindre un tableau tous ensemble pour montrer que nous sommes tous pour cette cause-là et que nous sommes tous là pour défendre ces enfants qui ont malheureusement commencé une vie du mauvais côté ou sous une mauvaise étoile. C'est une toile que j'ai préparée au préalable, n'est-ce pas, que j'ai dessinée, sur lesquels j'ai apposé des numéros. Ça va être une sorte de coloriage géant. Ça va être un dessin qu'on va découvrir à la fin, bien évidemment. On va essayer d'avoir des personnes avec nous qui sont totalement néophytes à ce projet ou qui font partie de l'association et qui font partie de l'association pour faire une sorte de remplissage. Et ce remplissage-là, ils ne savent pas du tout ce qu'il va donner à la fin, n'est-ce pas? Donc c'est ce qui est en train de se passer en ce moment. Et regardez là, elle est en train de remplir une case où il y a écrit un numéro. Ça va être le 2, le 3, le 4. Et tous ces numéros correspondent à des couleurs, un camailleux de gris, Donc il va passer du plus clair au plus foncé et à la fin pour finir avec une couche de noir. Le noir va permettre cette sorte de contraste extraordinaire qui va mettre en valeur la peinture de départ que nous avions voulu mettre en valeur. أنا مثلا كي نسمع أنه فما مثلا تظاهرة تحسيسية للطفولة الفاقدة للسند بالشكل هذا، اقترحته على القناة لأنه موضوع حساس، وخاصة أنه واقع الطفولة، أهمية الموضوع هي تفرض عليك. واقع الطفولة اليوم في تونس من الأشياء المسكوت عنها، ومن الأشياء اللي بالحق نحسوا فما نقص كبير بالعناية بالأطفال من لحظة الولادة إلى المراهقة إلى الشباب إلى ما بعد ذلك. يعني أنه تصير يعني حدث بالشكل هذا، مجموعة أو شبكة جمعيات هدف منها أن تحسس بأنه فما طفولة الرقم متاعها يفوق 1000 سنويا في تونس، من 1200 حتى 1500، فإنه موضوع مهم. أنه تشوف مثلا في بعض الأحيان أنه نساء تلقي في صغارها كما صار في قبلي، في قابس، في بقعة، وأنه الدولة في بعض الأحيان تكون غايبة. صحيح عندنا مندوبين لحماية الطفولة في كل ولاية، ولكن ما عندهمش الإمكانيات. تحس أنه شخص واحد لولاية مثلا في مناطق مهمشة وشاسعة وممتدة واللي فيها أكثر إشكاليات، يعني donc فما غياب للدولة. donc هذا موضوع يمس الشعب التونسي، يمس مختلف العائلات، وينجم يصير معناها لمختلف الشرائح. إذا هو موضوع جدير بالمتابعة، وهذاك علاش أنا موجود لهنا باش ناخذ اليوم هذه التظاهرة هذه كحدث ننطلق منها، باش نمشي لجمعيات تشتغل شنو هي صعوبات وشنو كذا، ومن بعد باش نمشي لوزارة الإشراف يعني اللي هي pour poser des questions وينكم وشنو اللي تعمل. للاسف بناخذ مثال لجمعية صوت الطفل في بنزرت، عندنا مساعدات ديما تقعد اقل برشا من احتياجاتنا، لانه جمعية كما جمعية صوت الطفل هي c'est une unité de vie، يعني دار في عوض دار فيها bébé كما دارك وداري، لا هذه فيها 14 رضيع من الصفر حتى ل 12 شهر. وكما تعرف 14 رضيع يستحقوا حليب، يستحقوا couches، يستحقوا دواء، يستحقوا رعاية، يستحقوا برودو، يستحقوا خضرة وغله وغيره. فهذوما كل بخلاف يعني les nourrices و les assistantes maternelles اللي تلهوا بهم 24 ساعة على 24، فعندهم احتياجات كبيرة، والاحتياجات هذيا ما تنجمش وزارة الشؤون الاجتماعية بالمساعدات نتاعها هي ما تكفي كان 10 15% maximum من المصاريف نتاعنا. لازم المساعدات ولازم العباد. المساعدات كيفاش؟ مساعدات عينيه، مساعدات بالحليب، بال couches، بكل واحد، وبالفلوس بالطبيعة باش نجم نخلصوا بهم الشهرين نتاع les nourrices، يعني اللي هما لاهين بالرضع هذوما. نشوف في بنزرت عندهم 12 صغير يعطيوهم 1.5 مليون في العام باش للحليب لكل شيء. معناتها توا انا شريت كيس ب 10,000 تعطي دينار تعطي 2000، معناتها c'est rien du tout للتونسي باش نعاونوا صغارنا هذوما، خاطر هما المستقبل نتاعنا، ولازمنا نخرجوا شوية ونخموا في الاخر ونخموا في الصغير باش نبنيو بلاد جديدة، وبشويه بشوية ان شاء الله نوصلوا نبدلوا تونس. الدعم من طرف الدولة الحقيقة ضعيف ياسر. الخواص زاد كيف توا في حاله فما ظروف تخلي فما نقص كبير من التبرعات. زيد كيف المركز اللي كنت نحكي عليه توا مدعم من منظمة سويسرية دروزوس، تبقى توا يظهر لي وقت باش توانسة نحطوا اليد في اليد ونعاونوا هالمشاريع هذوما، مشاريع الخير نقول لهم. يعني احنا عندنا مساعدات من وزارة الشؤون الاجتماعية، لكن مساعدات ضئيلة بصراحة لا تفي بالحاجة اطلاقا. ما نتصورش انه وزارة الطفولة الى هنا قريبه، مش بعيدة برشا، ووزارة الشؤون الاجتماعية زاده مش بعيدة برشا منا، وتحثها بشكل هذا ما نتصورش معناها انهم ما يكونوش حاضرين، انه ما تطيرش متابعات لمثل هذه المواضيع. وهذاك علاش انا فرانس 24 حاضره اليوم، كما تنجم تكون حاضره في هيئة الحقيقة والكرامة، ولا في مقر مجلس النواب، ولا في رئاسة، وين فما حدث احنا باش نكونوا موجودين. الحضور نتاع la société civile موجود، حابين les officiels زيدا يكونوا معنا، malheureusement الحضور نتاعهم محتشم برشا. الامل في الجمعيات الحقيقة، في les officiels وفي الوزارات، هذوما جمعيات يخدموا من عندهم 20 سنة مع الصغيرات، donc هما اللي قاعدين يتحسنوا، هما اللي قاعدين يجريوا على des psychologues، على ترسيم تاع les assistantes maternelles، على ال cahier des charges، على statut، على les fonds، يمشوا يشوفوا les donateurs، يمشوا يشوفوا les organismes، يمشوا اما نعلمونا كيفاش نعملوا des études de projet وكل. اما الوزارات. مانيش قاعدة نشوف في تحسن معناها. احنا الشبكة موجودة من 2012، الجمعيات فما اللي موجود عندهم 25 سنة déjà تبارك الله. الجمعيات قاعدين يعملوا في خدمة هايلة، c'est des pouponnières privées اللي يجيبوا des fonds من برا باش يحسنوا بهم الوضعية. كي ما جاش عندنا les bailleurs هذوما اللي قاعدين يعاونوا فينا في الموضوع، ما نجموش نعملوا manifestation parce que ça coûte de l'argent، ما نجموش نعيطوا لهم الجمعيات، ما نجموش نحطوا une équipe pluridisciplinaire تخدم في كل جمعية اللي هي بالصغيرات، c'est impossible، ça coûte de l'argent. Et donc كان جاي ينجموا يعملوها الوزارات عملوها من قبل. توا احنا نحبوا نعيطوا لهم باش نقولوا لهم justement عاونونا، على خاطر الصغير ما يتكلفش، راهو في العام 30 مليون، راهو 30 مليون ما توكلش حكة الحليب 15000، باكو ال couches ب 10000، يلزم climatiseur، يلزم شوفاج، فما كري، فما خدامه، فما assistante maternelle، فما directrice، راهو ما يخل 30 مليون ما يزازيوش، راهو 25 صغير، راهو équipe كاملة وراهم ما يزازيوش معناها. احنا اعطينا جوائز للفريق العامل مع الخدمة في مجال الطفولة الفاقده للسند، خدمة مدمرة معناها نفسانيا وجسديا. الفريق العامل هذا عنده تويك 11 سنة معنا، ونرجع معناها ايامات الثورة ولاو يباتوا ويصبحوا ما يروحوش ديارهم بالكل، alors que عندهم اولاد ومعناها وعائلات مخليين اولادهم وعائلاتهم وقاعدين مع الاولاد هذوما، على خاطر بالنسبة لهم معناها ميثاق معناها اخلاقي. donc تتصور انسان عنده ولد في الدار برك كيفاش معناها المعاناة معاه، خلي هذوما 19 صغير، واحنا في l'unité de vie اللي هي فيها 19 صغير، كي يمرض واحد يمرضوا الكل. donc imagine اذا كان عنده واحد 19 صغير كلهم مرضى، كيفاش تكون معناها نفسانيا، ويبداو معناها جسديا تعبين ونفسانيا تعبين، et pourtant كل يوم يجيو متجددين. تو احنا عدينا صبحيه في الخيمة هذه، ال bilan من الجهة التحسيسيه كان معناها رائع، جاوا ناس وتعرفوا على الجمعيات وتعرفوا. من الجهة معناها المادية كان معناها متواضع. أنا نقول فما الخير، خاطر كان نمشيو المستير وتشوفوا المركز اللي معناها كما يقولوها الناشط اللي عندنا، فما قرابات 1000 متر مربع مغطيه معناها. الحمد لله فما الخير، donc مش من عند. وهذا من المواطنين التوانسة هما اللي يعاونوكم فيها؟ هو راهو كما قلت لك نسبه باهيه من التوانسة، وفما منظمة سويسرية. تبقى اني توا نتوجه للتوانسه باش نقول لهم راهو تو احنا لازم ناخذوا اليد على المنظمة هذه، خاطر المشروع يدوم كان 5 سنوات، عدينا منهم سنتين، يقعدوا 3 سنوات. تو يلزمنا احنا بشوي بشوية نكونوا لحمه باش المركز هذا ما يسكرش بيبانه. Maintenant par exemple on a un tableau et on marque ce dont on a besoin, de lait, de yaourt, de légumes, eh bien il y a des gens qui lisent et qui viennent, qui achètent ou bien qui nous donnent l'argent en disant écoutez je n'ai pas le temps, mais voilà. Moi je trouve qu'il y a un très très grand progrès. التونسي وهذه حاجة نعرفوها الكلنا، التونسي يعاون. يعاون وقتاش؟ وقت اللي يعرف اللي لازم يعاون. اللي نعرفوا عليه انه التوانسة معناها يحبوا معناها العمل الجمعياتي و ils sont معناها généreux، sauf que اذا كانت توصلهم المعلومة. انا نتصور انه لو كان وصلتهم المعلومة راهم متواجدين اليوم بحذانا، وذاك علاش انا من هنا نحب نوصل لهم المعلومة باش يتواجدوا في مرات اخرى معنا، وعلى خاطر الاطفال هذوما راهو اطفال الناس الكل، واحنا معاملين على المجتمع المدني باش معناها يرافقنا في المهمة نتاعنا هذه. نحبوا نخرجوا من l'approche caritative، يسخف مسكين، ليه؟ عنده الحق، عنده الحق باش ياكل، عنده الحق باش يتعلم، عنده الحق في الصحة، مش مسكين يسخف نعاونوه، ليه؟ عنده الحق باش نجلبوا له الفلوس باش يعيش عيشه كريمة، خاطر هو مستقبل البلاد هذه. Les Tunisiens ont un cœur, un grand cœur. Je les connais depuis mon plus bas âge, puisque je suis née en Tunisie. راح يا ليلى.